حنا بالضرورة حنا نكونوا حنا الضحيه. لا اختي لا، شد معاك شي راجل. نقول لك واحد القضية اللي نقصروا ونطولوه، اللي نطولوه ونقصروه. شي راجل كان معاك ود الناس وشد معاك الطريقة اللي كترضي الله ورسوله تبارك الله، ما شداش معاك رجعي عند امه صافي سالين. حيت حنا المبدا ديالنا في الحياة ان لا بغات تجي تعيش بهذاك الشيء اللي باغي انا مرحبا، ما بغاتش غتمشي ترجع عند دار بواها. علاش نتوما كترعدوا من طلاق؟ كتجيكم بوقاز قوز عا كيجبد لك الطلاق كيبدا قط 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 قط. حنا لا، حنا كنتهناو. حنا ملي كنقتنعوا ان الطلاق خدام لينا، واخا يكون هو تصنتي ليا، واخا يكون هو باغي يعيش لحظة مع صاحبته. راه كاين انا اللي كنعرفهم راه كاين اللي طلق مرته على قبل، علاش؟ باش يعيش رغبة جنسية مع صاحبته. خنقاتو، دارت ليه الضغط، نوضت معاه المشاكل، مشات غضبت طلقها. علاش؟ باش قال لك هي العائق الوحيد باش نعيش انا حياتي مع صاحبتي. هادشي راه خاصكم تعرفوه، ما يبقاوش يكذبوا الكلام عليه. تي علاش هو يمشي يدير اللي بغا ويرجع عندك يلقاك في بلاصتك وبغيتي يتغير ولا تغير؟ شوفي الا تغير رجميني. حنا مع راجل كيخاف الله هي الاولى صافي. حنا علاش حنا كاع المشاكل اللي كيعانيو منهم النساء دايرين لهم اسقاط على انهم هما السبب. لا اختي ماشي السبب، كذبوا عليك والله ما انت السبب. ملي كيكون واحد ما عارفش بينه وبين الله توقعي منه اي حاجة وصافي سالينا. ما تبقايش تقول لهم انا تفارقت معاه حيتاش خاني، ولا تفارقت معاه حيتاش ما كيصرفش عليا، ولا حيتاش كيمشي يضرب البيره، ولا حيتاش كيمشي يسافر مع صحابو. انا طلقت منه حيتاش ما كيخافش الله فيا صافي. هذه هي الجملة المفيدة اللي خاصها تكون عندكم معشر النساء. نهار تلاقاو مع واحد كيخاف الله فيك هذيك الساعة مرحبا، سالينا نقطة نهاية. ملي كتخلي باب واحد واضح هذاك الانسان اللي معاك راه غيحلو ولا يسدو. ملي كتعطيه الاحتمالات، كتعطيه ثلاثة البيبان ولا اربعة، كياخذ راحته هو يحل هذا الباب ويسدو، يعاود الاخر يحلو ويسدو، انت كتبقاي تالفه بحال الهبيله. باب واحد سالينا. دابا انت هذاك الراجل اللي معاك انت الا عرف ان انا مصيفط لك message، خلي كمال باشا واحد مصيفط لك message قال لك عجبتيني، اش غيدير هذاك الراجل؟ واخا حيد ما عجبتينيش، هذيك النهاريه شفتك في البلاصة الفلانية الفلانية وكنت غنهضر معاك وما قديتش، اش غادي يدير هذاك الراجل؟ غيشرك بالله ياك، ويقد يوصلها ما عاد فين. علاش؟ علاش؟ قولي لي علاش؟ حيتاش شخصيته، الكبرياء ديالو. شو الكبرياء ديال الراجل كيفاش كيتعامل معاه. وانتيا انت هانيه، تيولفناك نقولوا لك سمحي لينا تسمحي لينا على قبل الدراري، على الدراري ولادك عاد راه ولادو تا هو. ما عرفتش انا، ما فهمتش انا المراة المغربية كتخاف على ولادها اكثر من الاب كيخاف على ولادو. هذيك العاطفة راه قالبه، وغالبا كتلقى عند هاد العاطفة هادي كتلقى عند واحد العيالات الله يسمح لهم ما دايرين والو في حياتهم، فهمتي؟ ديك العاطفة الخاويه تي كوني في شكل. راه شو نقول لك واحد القضية، الا تحاربتي من اجل حقك وحق ولادك هذيك راه هي الكرامة، راه هذيك هي المراة، راه هذيك هي اللي. اما الا كنتي كتسمحي في حقك وفي حق ولادك راه انت كتستاهلي داكشي اللي غايب. حيت دوك الفلوس اللي انا عاطيهم ليا الله راه رزقكم نتوما، راه عن طريقي انا عن رزقكم كيجي على الطريق ديالي. يعني انتيا خاصك تسولي وخاصك تعرفي فين كيمشي رزق اولادك ورزقك في داك الراجل. علاش؟ عادة باش كتفكر على انك انت تستاهل حسن من هذيك المرة اللي عندك. علاش؟ وجاوبوني، ما غاديش تجاوبوني. علاش؟ حيت حنا معتقدين على ان هذاك الشيء من حقنا، وان هذاك الشيء اللي كندير هو راه حقيقي. هذاك الشيء اللي كنديرو مع العيالات الاخرين ما كيضرش الزوجة، الزوجة واكله شاربه ساكنة مغطيه وليداتها الله يعاون، انا ندير اللي بغيت، وهي لا، هي ما ديرش اللي بغيت، هي دير اللي بغيت انا. وجد الاسلام اللي جبتوه منين جبتوه؟ هاد العقلية منين جبتوها نتوما؟ ومن جبتوها؟ قولي لنا من جبتوها، منين جبتوا هاد العقلية هادي؟ منين؟ واش باقيين حنا دابا كنسمعوا؟ باقيين دابا. قبيلة تلاقيت مع وحده في الزنقه، قالت لي اخويا هذاك الشيء اللي كتهضر فيه زيد هضر فيه. انا من الناس، ودابا قالت لي ندير فيديو انا وياك، انا من الناس اللي انا خدامه. قالت لي علاش خدمت؟ قالت لي خدمت باش نشري راسي حوايج وباش نمشي للحمام، حيت راجلي ما كيشري لي لا حوايج، ما كيعطيني نمشي للحمام. حنا في 2024 و90% ديال الرجالة عندهم الادراك على ان ما يقع في فلسطين خدعه مثلا، وما يقع في كذا خدعه، ياك؟ وما عندوش الادراك على ان مرته راه من الواجب عليه على انه يعطيها فلوس الحمام وانها يعالج لها نقاط الضعف ديالها. ما عندوش. علاش كتجيو حتى لعيالاتكم وكطمسوا؟ علاش؟ حيت كذا، حيت هذيك شي حاجة كتعلق بما هو مادي. علاش الرجالة كتجيو حتى لعيالاتكم وكتوليو الركن المفتي؟ علاش؟ خاصك تعرفي واحد المعلومة مهمة. عرفتي الراجل في شهوته كيقارنك مع السربيه ديال القهوة، ولا مع جارتك، ولا مع شي وحده خدامه معاه زوينة، ولكن في مصروفه لك كيقارنك مع امه اللي كانت كتهز الياجور وكانت كتقضي باللي جا، فهمتي، وكتعوم في الدار تشعل البوطه. هذا هو الرجل العربي المغربي، هو هذا. صافي، ما يديرش لك، ما يعطيكش مقارنة، ماشي يقول هذيك السيدة اللي خدامه معايا لفتت لي الانتباه وزوينه حيتاش شو شحال صارفه على راسها، ولا شوف العقلية كيفاش كتهضر، ولا هذيك السربايه، ولا هذيك فلانه، ولا جارتك. شوف الامور اللي هي متوفرة لها، انا ما موفراش لمرتي. normalement ملي كتقارن ما هو يتعلق بالجمال خاصك تشوف علاش هذيك السيدة بحال ما هكاك، ياك؟ علاش انت كتجي على مرتك كتقارنها بامك؟ علاش كتقول لا راه امي كانت كتاكل الحمام مرة في السيمانة؟ اواه، وامك راه كان بوك راضي بها، فهمتي؟ كان راضي بها وكان مهلي فيها وكمل معاها الحياة، وراك اكتشفتي بوك اشنو علاش تنازل واشنو كان كيدير، ياك؟ وتا امك اشنو كانت كدير، ولكن انت راه ما تقدش دير داكشي اللي دار بوك. شكون هذا اللي فينا حنا كيدير داز من داكشي اللي داز؟ اتحداكم، انا ما دزتش من داكشي اللي داز منه با، وتا انت ما دزتيش من داكشي اللي داز منه باك. علاش حنا كنقارنوا راسنا بناس ما كانش متوفرة لهم بزاف د الحوايج؟ ها ما كتجاوبونيش. حتى سير كون راجل، قسما بالله، قسما بالله والذي لا رب سواه، انا متاكد على ان رجولتي كتفوق الرجولة ديالك. انت اللي كتكتب لي تعليق سير كون راجل، وحق الرب المعبود. انا كنشوف التعاليق في يوتيوب، سير كون راجل انت بعدا، اقسم بالله قلت لك والذي لا رب سواه، ومتاكد 100% على ان رجولتي كتفوق الرجولة ديالك. وباش ما بغيتي ونعيشوها، اعطيني شهر، اش من شهر، اعطيني 15 يوم وسط عائلتك وجي وسط عائلتي انت، وغتشوف عائلتك كيفاش غتنور، ولادك يحبوني قسما بالله. علاش؟ حيت مصدر السعادة، حيت كندخل للدار خاصني ندير الجو ديالي، فهمتي؟ حيت انا هو مصدر الامان. الاولاد، مرتك وولادك ما بقاوش فرحانين بانك انت كتدخل للدار. علاش؟ حيت انت بالنسبة لهم الامان، انت ما بقيتيش متوفر الامان في دارك. ورقة الضوء خالعاك، الجيران كتهرب عليهم، امك ما كتجاوبهاش في التليفون، اختك كتعايرها قدام ولادك، خوك كتنقص منه قدام ولادك، مرتك كتسبها قدام ولادك، ولادك كتسبهم في اقل حاجة هما ما عارفينش وكتسبهم. وفي نوت يعني تابوعو في الدار، ها هو جابوعو. شحال من واحد مرتو وولادو كيخافوا منه، راه ما كيحترموش. وعرفتي هاد المعلومة هادي، عرفتي هاد المعلومة خاصك تمشي تتاكد منها، حيت راه كارثة. انت كضرب تمارة على ناس كيخافوا منك ما كيحترموكش. علاش؟ حيت نهار غادي يكبروا غيتقادوا الكتاف، غيقمعوك، غينهصروك. غيوليو يقول لك اسكت ولا سير بدل ساعة اخرى. اشريف العلاوي، وغيجيك العقص وغيجيك الاكتئاب وغتمرض بال tension وغيجيك السكر وغتلاح من الشرجم. علاش؟ حيتاش انت اللي ربيتيهم على هذا الشيء، فهمتي؟ الشيء القالب فين كاين دابا؟ راه صحتك كاينه وكتجمل وكتنهض وكتغوت في مرتك وفي ولادك وخايفين منك هما، لا حول ولا قوة لهم، ياك؟ ولكن قسما بالله والذي لا رب سوى، نهار غيتقادوا الكتاف انت غتسمع ما لا يرضيك. وقول باشا قال واحد النهار، ها هي خليها عندك هنا، عندك، ها عندك، تنسى هاد المعلومة هادي. الراجل اللي ماشي مصدر امان لوليداتو كينتظروا شي حوايج يعلمها الا الله سبحانه وتعالى، كتنتظروا الكآبة. الله يعاونكم. انا المهم كما الراجل محترم وخلوق جدا، قمة، الله يحفظك ليا هلي، وشهادة اعتز بها من احلى اختي في العالم، حق الله العظيم. تحية كبيرة، تحية كبيرة لأحلى اختي في العالم. عرفتي هادي عندك تصحابها عاد، حيت هادي كنعرفها انا، هلي كنعرفها شخصيا. واش غنقول؟ اش غنقول لك؟ تنقول لك، فهمت؟ خليني ساكت. واش غنقول من انا ساكت. وحق الله العظيم لا شهادة اعتز بها، وانا اللي عارف راسي شكون اللي قال عليا ديك الشهاده. انا عارف راه دايرها faux compte تما وما بغاش وما كت accepter ش وتا حاجة من داك الشيء اللي في بالكم. ما فهمت؟ الناس اللي دايرين تيك توك باش يتفرجوا في كمال الباشا، تفرجوا في كمال الباشا، صافي. كتدخل مع 10 تبقى ساعه، ساعة ونص، تمشي. Bonne nuit، الله يعاونك، الله يعاونك. نعاود لك تبكي وحق الرب. انا ما كندويش مع الراجل مدة شهر وزايدة على وديت المصروف، بغاني نصرف معاه بالنص بالنص وانا ما باغاه. يلا يلا دووا ليا معاه، يلا دووا لي دابا انت. حنا انا هاد المره، شوفوا شو، انا هاد المرة غنختار على انني نكون من جهة الراجل. انا باغي نكون من جهة الراجل، باغي نكون ضد المراه. الراجل اللي كيفرض على مرته انها تصرف معاه النص في النص، اش كيعني هذا؟ اش كيعني هذا؟ الرجولة شناهي؟ انا قلت لكم على ان كاين دكار وكاين راجل. المسافة اللي كاينه ما بين دكار وراجل مسافة كبيره، وماشي اي واحد عنده هذا اللقب ديال الراجل. من الحوايج اللي كتخليك راجل هي المسؤولية، والمسؤولية تجاه وليداتك، ياك ولا لا؟ ها وفي هذه المسؤولية كاينه القوامة اللي هي بالاصل ديالها انفاق على من؟ على مرتك وولادك اللي اصلا ربي رازقك، ياك؟ ها ياك ما حنا ما اختلفناش. ها انت ملي كتنازل على القوامة ديالك، c'est-à-dire كتنازل على رجولتك. يعني هاد المراة اللي كتقول لها صرفي معايا، الا عطات لامك شي تصرفيقه شي مرة بحال ما هكا ما غلوموهاش، حيتاش حنا اللي ما كنعرفوكش ملي كتجينا هاد القصة كنقولوا لا حشومه مرا تصرفق راجل، لا عيب وعار. ولكن سولوا هذيك المراة واش في نظر هذاك الانسان راجل بعدا اللي صرفقاتو. راه هنا فين كاين الخلل عباد الله. راه هذيك المراة اللي صرفقات هذاك الراجل راه ما في عينيها راه ماشي راجل. راه هنا فين كاين، راه هنا فين كاين الدماغ، راه هنا فين خاصك تشوف الامور كما كيشوفوها الناس اللي واقعين فيها. يلا دابا هذا انا كنهضر معاكم كخوكم، انا كنهضر معاكم وانا غنمشي لكفه الراجل. ما خليتو ليا مات، حشومه، حشومه وعيب وعار، وعيب وعار في حق باك اللي رباك وفي حق امك اللي رباتك، على انك انت راجل وولدهم يجيهم الادراك ولا يت partager هم واحد النهار على ان التربية ديالهم zéro، على ان ذاك العذاب اللي ضربوه باش تكون راجل في عينيهم ذهب سدى. وتصوروا صاحبي واحد كيطلب من امراة انها تعاونو. المصروف. مع من دوي، مع من دوي، ونمشي بالعقليه ديالو ونبعد على هادشي اللي كنقول. هادشي اللي قلت دابا كله تخربيق. انا غنمشي بالعقليه ديال هذاك الراجل اللي كيطلع الصباح الليل. علاش كتفيق؟ من لا ولادك كيحترموك، لا مراتك كتحترمك، لا امك راضية عليك، اش كدير انت؟ عاد دير pause في حياتك وعيد الحسابات ديالك. امي علاش ما راضياش عليا؟ علاش امي انا بيني وبينها مشكل، ولا بيني وبين با مشكل؟ علاش؟ هادي من جهة. علاش انا وخوتي بيناتنا مشاكل؟ علاش؟ علاش؟ اشنو؟ منين كاين هاد الخلل؟ علاش انا مرتي ما قدرتش نكون في عينيها راجل؟ علاش انا ولادي كيخافوا مني ما كيحترمونيش؟ او انت كتجلس في القهوة حاضر الراجا والوداد والبارسا والريال، وكتدخل في الخطط ديال الاباطره، وما قادش تلقى خطه لحياتك مسخوط الوالدين. ها حياتك اصاحبي ما لاقيش لها خطه، وكدوي على الراجا والوداد ومع من الدويده. ما ترجموش، ما تلوحوش في شي سطح، هذا ما ديش الصحراء في شطه بالرمله. راه هذا هو هادشي اللي كيفقصني انا، هادشي اللي كيفقصني في صحتي هو هادشي. ما هو ما ناجح في حتى حاجة. الرجل المغربي ما بقاش عنده حتى حاجة، لا شكلا لا مضمونا، لا اداب، لا صلاة في الوقت، لا رضا الوالدين، لا احترام الاسرة، لا مرتو محترمه، حتى حاجة. غادي خراكتو وغادي وتابع ليا الخوه الخاوي وحتى حاجة ما كاينه. شعره باش يحسنو ما بقاش عنده الوقت باش يحسن، ما بقاش عنده الوقت. الحمام ما يمشيش ليه، اش كيدير الله اعلم. وكتلقاه حازق وكاع العبار فيه. ما فهمت والو، ما فهمت والله ما فهمت. فهموني فهموني. واحد يونس اش بلاتي، انا عزيز عليا انا. ما دابا هما بداو كيتفرجوا. شنو الحل؟ الحل اخويا تعيد الحسابات ديالك. اول حاجة السي يونس، الوالدين باقيين في الحياة، مشي نجلس عند امي. امي راك ما راضياش عليا. علاش يا وليدي؟ حيت انا حياتي متبعتره، وانا سمعت على ان رضا الوالدين كيبعد البلا والباس وكينور الطريق. امي واش تيقولي لي راك امي انت اللي والداني، قولي لي اشنو الخلل اللي كيبان لك فيا، ما تنافقينيش. فهمتي؟ هذيك خطوة اولى. الصلاة وعلاقتك مع الله، حنا كاع كنصيبو ونخيبو، ولكن بنادم يصدق. والصداقة ابتسامة في وجه اخيك صدقه، داكشي ما كنهضروش عليه، حنا عارفين كلشي. نبداو بالوالدين ونمشيو للاسرة. اجي شري فيا شتي عا كتنقري وعا كتغوتي والثلاجه ديما تصفر والولاد موسخين وتا حاجة ما كاينه ملقاها، انت كنبغيها فوطه متقوبه، كراسنك ما هما كراسن، كراسني انا تقاصري كاع متقوبين، نهار نبغي نبلي slip سماطي نبداو نقلبوا عليه. تا شي هاد الزبل هذا تلعب شوية. حنا غنجوعو عام، غنجوعو عام، عام ما نخرجوا ما ناكلو في داكشي اللي بغينا، ما نسافروا ما حتى شي حاجة. فهمتي؟ غادي والله تتنور لك الطريق ديالك. بلا ما راه شحال من واحد دابا ما عندوش المشكل في انه ما كيربحش الفلوس، سوء التدبير وسوء التدبير، وخاصنا سوء التدبير ما كنعرفوش ليه. اجي نقول لكم واحد المعلومة مهمه، شوف، تصنتوا ليا. الشيء اللي باقي واقف على ان مرته، وتصنتوا، على ان مرته الدور ديالها في الحياة هو انها تطيب ليه وتعجن ليه وتصبن ليه وتسيق ليه، قسما بالله انت انسان فاشل. وما كنعنيش بهضرتي انك تخرجها تخدم، تبقى تسير الدار وهي في الدار. اعطيها روح المسؤوليه، اعطيها روح التسيير في المنزل، وغادي تشوف الامور كيفاش غتدبر. غتشوف كوزينتك كيفاش غتقاد، وغتشوف صالونك كيفاش غيتقاد، وانت عارف على انها من والو كدير. انت لا، انت كتبقى تاجل، ورقة الماء والضوء غلباتك. شي يكون زيد زيد، شوف، زيد. تحياتي واخلاص. الله ما نفوتكم بالرب، الا فتكم الله يعطيني شي مصيبه. انا معاكم، والله تا غنحكموا، والله تا غنحكموا بالرب، غنسيطروا. تحياتي واخلاصي. عندكم اللي لوح لكم groupe دو تطرحوا لي فيه اسئله، راه ناري ونجي عندك نعضك من راسك. صافي، يلا، تحياتي واخلاصي. شاد كوين باغا تقاولبنا كاملين. فاتي بقوة، أكيد بقوة. غادي نخدمو واحد الخدمة واعرة وغنجتهدو، فهمتي، وغنعطيو l'attaque واحد الشهر ولا شهرين، غنعطيو l'attaque مزيان، من بعد غنبداو نحصدو شنو غنزرعو. يكون خير إن شاء الله. وعرفتي المطلوب منك شناهو؟ قولي شناهو مطلوب منك باش تسجلي، شناهو؟ قولي شناهو؟ الفلوس؟ لا والله ما الفلوس. قرارك ورغبتك انك تكوني صافي. والو، ريبنا الآن الحواجز كاملة اللي كانت عندكم فيها صعوبات، ريبناها. دخلي 0 درهم، 0 درهم، وانا عارف ما اقول. 0 درهم. قدينت نتواصل مع اختي مريم وقالت لي هلا وغلا، 0 درهم غتسجلي وغتبداي تبيعي وتشري. ايوا واش بغيتي؟ وقولي يحيى اختي مريم وكمال الباشا. المهم انا غنقول لكم جديد، انا كنقفقف اكثر منكم. كيفاش؟ ايوا ولا قلنا كلشي دوما راه مصيبه، فهمتيني؟ دابا انا سولتكم شكون معايا، قلتو ها، صافي، خليو شي مرحلة مرحله، داكشي باش ما نبعثرش لك الحسابات ديالك، فهمتي؟ يلا. بلاصتي خليتها البنت باغا تخدم ماها. انتي وياها، انتي وياها معها. حنان سطاتي، احلى تحية ليك، فهمتيني؟ معها تي غتدخلي وغنعيط لك وغندوي معاك، هناك ما يفيد من الاخر، فهمتيني؟ يلا. خبرنا في اتساع على الموعد، كلشي. شوفوا، كونوا هانين، انا ما غنلوح لكم شي حاجه، وضروري واحد الفقرة في ال live غندير لهذا الشيء، فهمتي؟ واحد نص ساعة ولا 15 دقيقة ولا 10 دقائق ولا ساعه، انني غنبقى نهضروا في هذا الشيء. وغيكون معنا هنا في guest مديره ديال الشركه، وهي مطالبه باش تشرح لينا وتوضح لينا الاسئلة اللي غطرحوا نتوما من بعد، والعلامات استفهام فين كاينه، فهمتوا؟ انا معاكم، فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ يلا. بالنسبة للناس اللي في الخارج، شوفي هند اختي، كل شيء الجديد غيوصلكم. اي حاجه غتقدي تستافدي منها كونك انت متتبعه ديال كمال باشا وفيه، غتكون في يدك بجهد الله ورسوله. تحياتي واخلاصي. على ما حنا نتوما رخاص علينا، على ما انا غن وجهي انا كاينه شي حاجة غادي، انا اللي قلت لكم جايب لكم الجديد، جايب لكم الجديد وفي الصالح ديالكم ومناسب ليكم، واحلى تحية ليكم. من الاخر ما كاينش كاع داك الشيء اللي كنتو كتلقاو فيه مشاكل، حنا قدينا على اننا نحيدوه باش بثقة الناس فينا وثقتنا حنا فيهم. والاهم شنو؟ الاهم شنو؟ اهمية الثقة، وهي الاساس اللي غتبنى عليها العلاقة مشتركة بينكم وبيننا. الله يسهل عليكم. باغي الاستمرار، حنا كمال هذا راه مازال عاطي يعطي. انا غنسالي ال carrière ديالي هنا، فهمتوني اش بغيت نقول لك؟ مازال اهدافي، لا نعاود لك على اهدافي تحيري، حيت انا شوية فهمتي، ونعاود لك تبكي. شوفي شموخي ترى غالي، انا راه باغي نبني التوين في قطر. انا كان صاحبي احلامي انا نركب على طوموبيله ودار، واه انا كون كانوا داكشي كون حنا ساليناهم، واه باغي لا باغي نتلاقى مع الملوك انا. السلام السلام بحال ما هكا، تحياتي الاميرات وكل شيء، السلام السلام. كمال باشا سيطرتي وغيرتي، انت هي ال phénomène، انا ظاهره، ظاهره خاصها تسجل، وغنكتب الاسم ديالي، وعقلوا على هذه الهضرة ان شاء الله باذن الله تعالى. عطيني تعليق. هي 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 ويلي بنتي انا تبقى مازال مقلوبة عليها القفه، ويلي ويلي، هاي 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 على بنتي مسكينه اللي باقا باغا تضارب على جلابه في العيد، فهمتي؟ والحمام غتمشي ليه بفلوسك وجالسه في دارك وغتصوبي تصوبي وجهك وغتخلصي la salle على راسك، وديك الساعة نشوفوا واش الشريف العلاوي واش غيشد معاك الطريق ولا ما يشدش معاك الطريق، ولا ما شداش عكري ليا، ندير live ونقول لكم عكروا ليا هوك على المباشر. كاع هذاك الشيء اللي شاد لك منه هو دراعك، حنا غنحيدوه ليه. الله يعاون اخويا. اش كاين؟ يلا الاهداف ديالنا، وانا عارفك انت بنت الناس، حيتاش بنتي انا الاصل والتربية، انا بغيتو غير يقتنع بك ويوقف معاك ويدعمك. صافي صافي، انت راك ما غتفوتيش وما غتفوتيش ولادك، هذا هو الهدف ديالنا الرئيسي. يحترمك يقدرك، وليداتك يحبوك، صحيحتك ترجع لك، والله يسهل علينا وعليك يا ربي. في هذا النهار حقق لينا هاد الامنية، هذه من الامنيات ديالي. يجيو عندي انا غير 50 مرة تقول يا خويا كمال الله يرحم لك الوالدين، حمدتك يا ربي وشكرتك، بارك الدعاوي ديال الناس راه ماشي راه واش تيمسحطي بنادم ما كيعرفكش وكيقول لك سير الله يسهل عليك، وكيفاش بغيتي تجيك مصيبة ملي غتجيك؟ الله يسهل عليكم. عطيني تعليق. الله كونوا معايا على القرص، انا معاكم انا معاكم انا معاكم. انا واحد الشهر ما غادي شوفوا راه ما كاين لا اسئلة لا والو، كاين الخدمة. ال live يوميا غيكون على الخدمة، المشاكل اللي وقعت والانجازات اللي حققتو وداك الشيء صوت وصوره. طلعي guest وهضري معايا، قول لي شنو درتي وشنو ما درتيش وفين عندك المشكل، انا معاكم. يلا بقيت كتبي لي راجلي ضربني بكوكوط، كتبيها لي نبلوكيك، ما كاينش. اش بعتي اش شريتي؟ حنا قدمنا، حنا جبنا لك plateforme قد السخط فيها عطسي تجبدي اللي بغيتي. او واش حنا جبنا لك قابيطه بحال هادي يعطيك مصيبة. جماعتي انا جبنا لك هادشي كامل فابور فابور عباد الله، وقلنا لك بيعي، واش ما تبيعيش؟ واش ما تبيعيش عباد الله؟ فابور ما تبيعيش، ما كي حال الوقت اللي كتضيع ديري دخلي فيه فلوس تتي. يلا 1000 درهم راه فلوس، 500 درهم زايدك في الحياة راه فلوس. علاش ما كاينه بحال هادي ما تبيعيهاش؟ فينا هي؟ فينا هي؟ عرفت فينا هي المراة عندي حتى هي معاك، المراة عندي انا ما عرفت فين هي. واحد الحوايج اللي عزاز عليا كتخبيهم. ما علينا ما علينا، خليو داكشي من بعد. يلا تحية لفيليب. شوفوا غادي تشوفوا التصاور وغتشوفوا فيديوهات مع القور. ايوا انت ماك مسطيه ولا مالك؟ القور حدايا، ناس اللي ها كيعرفوا طريق مقاده ما كاين لا لا. والله تجاوبتني شوف عرفتي اش قالت لي مرتي؟ كتبت لي في الواتساب قالت لي المجر الثاني بومه، حيت انا بومه مرتي ما عرفت فين ندير انت. عندنا جوج مجوره وما دايرين حتى حاجه، جوج مجوره عامرين. نعاود لك، ها جبنا لك مكانه بحال هادي عباد الله، بحال هادي ما تبيعيهاش. ها انت شو كيدير، والله تا واعرة وحق الرب، اوتوماتيك فيها لا حجره لا والو، مع التحراك ديال اليد كتبيعيش. مالك بومه مرتي خطيره، احبك والله تا احبك، احبك يا امراتي. ايوا شنو عرفتي نقول لكم واحد شو تاني قالت لي وزيد قدام راه فخادك كيبانو، حتى المراة عندي انا راه بومه كبيرة، بومه شنو قالت لي وزيد لقدام شوهتينا. ها حنا صح، انت راه خواتاتي هادو، راه خواتاتي، راه ما كاينه حتى حاجة. واش انا لا بدلتك راه انا ولد الحرام، انا كنقولها في الليل. شي انا كمال باشا الا بدلت هاد السيدة اللي عندي والله تا ولد الحرام، فهمتي؟ غنقول لكم من هنا انا ما نبدلهاش، قد نتزوج عليها ولكن باش نبدلها راه ما نبدلهاش، قد فهمتي؟ مثلا فهمتي نديو الاجر بشي وحده عندها جوج دراري شي وحده من بناتي مسكينه مطلقه وغضبانه، فهمتي؟ نطلعوا لها ال moral عادي، ياك فيها اجر هادشي، واش فيه اجر ولا ما فيش اجر؟ هو شنو تستافدي يا بوحده من هادشي؟ ماشي حشومه. وانا بناتي لمن نخليهم؟ ها شي واحد شي هذا باغي ليا non ليلى صافي، ملي قلتي تي non non. يا ابو اسراء قال لي كاينه كاينه، انت حاضر هو في هذه القضية. ابو اسراء اش غنقول لك، اش غنقول لك، انت والشيطان هك. راه هادو هما الصحاب اللي كتلاقى معاهم كيقول كتبدا تشك عليه، كيقول لك انت ماك على هاد الحالة، تا سير عاد حتى الاول ولا الثاني، ماشي كيقول لك لا نعال الشيطان صاحبي، ترى اللي غتلقاه عاد هادي تلقاه عاد وحده اخرى، تنعال الشيطان راه كاين اهم من هادشي. ها انت رجاله تنتو ليا هادشي اللي كنقول انا، ولا هاد ال projet اللي غنبارطاجي معاكم جديد راه ما كيعنيش العيالات، راه حتى الرجالة عندهم فرصة انهم يديروا هادشي، فهمتي؟ راه دخل تاني راه شي حاجة واعرة، وانت لما كانش عندك الوقت ومرتك شده من هرساتها حتى هي، فهمتي؟ قول لها انا جبت لك كلشي، يلا بيني لينا ها في دارك، فهمتيني؟ الطاجين راه كيطيب في 5 دقائق، انت عارف وانا عارف، ياك؟ هذيك الكراطه اللي كدوي عليها والجفاف حتى ماشي مشكل، حنا نتعاونوا عليها، يلا عطينا باش نبدلوا الواقع. حنا باغيين حنا علاش باغيين نسكنوا حنا في دار فيها الجليج، بغينا الارضية تكون رخام. يلا سير الله يسهل على الجميع. يلا projet ديال غادي نقول لك ليلى، غنقول لك ليلى اختي، غنقول لك الجديد، كوني لي هانيه، انت من الناس اللي غنهضر معاهم في الخاص، فهمتي؟ بحالك بحال ماها، فهمتي؟ كاينين الناس اللي غنتواصل معاهم في الخاص، فهمتي؟ audio ديالي فيه تفسير comme il faut، فهمتي؟ باش يعرفوا اشنو كاين. وكاين الناس اللي غنبارطاجي معاهم ما عنديش يعني باش نتواصل معاهم في الخاص. غادي واش نقدو نبيعو les produits ديالنا في ال plateforme؟ هليو نشوف لك هاد القضية، نشوف لك هاد القضية. مريم حتى هي غادي نقول لها في الخاص، نعمه غنقول لها في الخاص. كاين الناس اللي كنعرفهم يعني كنتواصل معاهم بحكم انهم قدام عندي وبحكم انني كنعرفهم، غادي نتواصل معاهم وغادي نقول لهم، فهمتي؟ وتا هما غيساهموا في هاد القضية وغادي يوقفوا معنا فيها، فهمتي؟ حنا واحد l'équipe اللي كبيرة خاصها تخدم، فهمتي؟ بواحد الطريقة جدية ومواظبه باش نوصلوا للهدف ديالنا في واحد الوقت قليل. هليو هاد المسالة هادي غنناقشها، فهمتي؟ هي السيدة بحال وجهك، فهمتي اختي؟ هليو بحال وجهك، هي اي حاجة تقدي تبيعها تقد تجيبها لك، اي حاجة في اوروبا، اي حاجة في اوروبا انت تقدي يعني ديري فيها هدف او تقدي تبيعها بواحد الشكل كبير وتستافدوا منها تجيبها. غنناقش هادشي من بعد ومرحبا. هليو واحد القضية مهمة غادي نقولها لكم. انا واحد القضية غادي نديرها، غنطوع على انني نديرها مع شي بناتي، فهمتي؟ حتى الرجالة باش ما نكونش اناني في هذه القضية. انا عارف انني نجحت بدعمكم، بدعم ديال النساء، بالحب ديال النساء، بالتشجيع ديال النساء، ياك؟ ولكن حنا تربيتنا واخلاقنا غتخلينا نحلوا الباب للجميع، فهمتوا؟ انا كيتواصلوا معايا مؤخرا واحد المجموعة ديال الناس، هاد الناس. عندهم page في التيك توك، يعني ما وصلاش 1000، ولكن عندهم ما عندهم عندهم محتوى متعلق بمنتوج ديالهم. مثلا كاين عيالات بزاف كيبيعوا البيجامات، كاين بزاف العيالات كيبيعوا السيكان، بزاف العيالات كيبيعوا الماكياج. الماكياج في الشك واش نقد ن partager لك ولا ما نقد، انا حيت عندي امور متعلقه بيا. كاينين ناس عندهم شركه، عندهم projet ات، عندهم فهمتي بوتيكات ديال الصبابط، حتى هما غنخدموا على هاد les pages. حنا مثلا عندنا ال live، كيفاش غنخدموا معاه؟ غنشجعوا هاد les pages gratuit من عندي، راه ما غنتخلص منهم حتى شي حاجه. انا عندي ناس بزاف من المتتبعين ديالي كيجيو عندي كيقولوا لي اخويا كمال، واش توقف معنا على اننا نطلعوا ال page ديالنا باش نوليو نبيعوا المنتوجات ديالنا live؟ فهمتي؟ انا ما يمكنش ليا، حيت انا شوف، انا واحد النهار كنت كنتمنى شي حد يوقف معايا، قدر الله على انني ننجح بوحدي، فهمتي؟ ماشي ديما كتوقع، ولكن انا عاقل كيفاش بديت، وعاقل على انني كان عندي امال واحد الوقت انا شي واحد يشد بيدي، ما درت اليقين بالله واجتهدت وخدمت ليل ونهار باش وصلت لهذا المحتوى وباش وصلت لهذا المستوى. انا تكفيني رحمه الوالدين. انا حال الباب ديالي لجميع الناس المتتبعين ديالي اللي عندهم les pages صغار، انهم يطلعوهم 1000 abonnés في سبيل على انهم يبيعوا المحتوى. بحال هكا مثلا 23 14 غيكون عندي ال live فيه 2400، غطلع عندي هنا guest، ما غدوي ما والو، غنوصلوك 1000 في سبيل الله. غتقدمي لينا دعاء ليا ولهاد الناس اللي يساعدوك، وسير الله يسهل لك. متفقين في هاد القضية؟ انا وليت باغي نديرها حيت بزاف الناس كيتواصلوا معايا وكنحشم، فهمتي؟ كنحشم بزاف الناس، واحد العدد كبير كاينين اليوم هضروا معايا في الخاص، واحد 3 ولا 4 كتقول لي خويا كمال. وحده شنو قالت لي؟ قالت لي وحده كتبيع الملابس ديال الدراري الصغار، والله الا بغيتو نوريكم ال message، نور عندي جوج تليفونات راه مخدم، كتبيع الملابس ديال الاطفال، فهمتي؟ قالت لي اخويا كمال انا بغيت ال page ديالي تطلع 1000 باش ندير البوتيكه ديالي live، بنادم نشرح ليه، وان شاء الله ملي نوصل انا لداكشي اللي بغيت نعيط لك دير لي اشهار، فهمتي؟ المهم هي كيفاش بغاتني انا قلت لها شوفي، انا ما تعيط لي ندير اشهار ما شي حاجه، وانا ما كنديرش اشهار بزاف د الحوايج وانتم عارفين هادشي. انا كندير اشهار لشي حوايج اللي ما كيمسوش بيا، وانا مأكد على انهم ما غيضرونيش، هذه بالدرجة الاولى، فهمتي؟ حيت هو شيء اهم من حاجة، اهم من 3000 درهم ولا 2000 درهم ولا 1000 درهم ولا 5000 درهم. هذه معلومة خاصكم تاخذوها من عندي بالكاش، حيت انا الهدف ديالي وال carrière ديالي ما باغيش نمسحو ب 3000 درهم، هذه خاصكم تعرفوها. ثاني حاجة انا قلت لها غنساعدك، ولكن انا اختاريت على انني نقول لكم الصراحة، نقد نساعدها، نقد انا مثلا عندي طرق باش غنوصل 1000، عندي طرق نقد نبدل السمية ديال ال compte ونقول لكم ها هي المشرفة، واللي بغى يتواصل معايا في الخاص يمشي عندها، فهمتوا؟ وانتم كاملين غتمشيو عندها. انا عندي اليقين، فهمتي؟ انا عندي contre خطه في اي حاجة بغيتو، عندي اليقين من غنقول لكم هذه عندها الاشراف، راه هي تواصلوا معاها في الخاص وانا نجاوبكم gratuit، غادي تمشيو تواصلوا معاها. ولكن يعني بعضياتكم الله يسهل عليكم، نتوما تعاونوا مع بعضياتكم، نساونا حنا نتوما تعاونوا مع بعضياتكم. يعني ملي نطلع لكم وحده هنا، انا راه ما واخد منها، ما واخد حبا فيها وحبا انها باغا توكل على الله سبحانه وتعالى، وشافت ان الويب يقد يقدم لها خدمة في المبيعات ديالها، الله يسهل عليكم. فهمتوا واش بغيت نقول لكم؟ الله يسهل على الجميع، حبوا الخير للناس باش يجيكم. انا كنقول لك شوف الشيء الحسد والحقد ما عندك ما ديري به، خليه لناسو. انتو حبوا الناس لبعضياتكم. اللي كتعرف دير راندا دير page بهذاك الشيء، اللي كتعرف تبيع كراسن دير page بهذاك الشيء، فهمتي؟ اي حاجه. وقلت لكم انا ما كن partager معكم حتى شي حاجة انا ما مجربهاش. انا كنقول لكم انا لحد الان اشهاراتي اللي partagيتهم معكم قليله لواحد الدرجة كبيره، مع ان تشوفوا الجيميل شحال كيوصلوني غادي تقولوا هذا ما عرفت هذا سكاع. حيت انا مرتي كتقول لي راه وقيله تسكاع، بعض المرات كيقول لي انت راك سكاع. وهذه علاش كنقول لها انا ما نديرش هذه وهذه ما نديرهاش وهذه ما ندير. وكاين الناس اللي طلعت لهم ال budget، علاش؟ باش يمشيو يبعدوا مني حيت قاجروا عليا. انا كنقول هذا الشيء في live، ما خايف من حتى واحد وما عندي في حتى شي واحد. يعني الحاجة اللي partagيتها معكم رانا مشيت شفتها وجلست مع مواليها وهضرت معاهم وشاركت معاهم الماكله، فهمتي؟ حنا العروبية الملح عندنا ساوي، فهمتي؟ الشيء اللي جلست معاك وسلمت عليك من اليد ديالي بلا ما ناكل معاك كوجا، رانا كنخاف منك، حيت الوالدة كتقول لي وياك من الناس اللي كلتي طعامو عاودني منك، فهمتي؟ طعام واعر. يعني انا باش نجي عندك ونشوفك ونوقف معاك ويكون في بالي الخبط لك، هادشي راه ماشي من السمات ديالي، فهمتي؟ وحنا راه في الاول وفي الاخر كنحبوا الناس الخير، الله يسهل على اي واحد. هذه اول حاجة انا قلت لكم غنديرها معاكم في سبيل انكم تعاونوا مع بعضياتكم. انا حال الباب لاي وحده عندها page صغيرة بغات تطلعها 1000 abonnés. غنبداو ان شاء الله من غدا الى وافقتوا كاملين على اننا ما كايناش. مثلا انا عندي 2000، عندي 2000 في ال live، عندي 2000 في ال live. الوقت اللي غنلعب فيه جوله، الوقت اللي غنلعب فيه جولة غنطلعوا وحده guest، غندخل نطلعوها 1000 abonnés ونعاودوا ال concept ديالنا خفيف ظريف داكشي، حبا واحتراما وتقديرا. خلينا نشوفوا حنا غنبدلوا المعتقدات ديال التيك توك، حنا غنبدلوا العقلية كيفاش بنادم داخل للتيك توك، فهمتوا؟ ال concept ديال كمال قد يقول الكلمات ديالو، وانا بغيت الناس اللي يحبوني تا هما يستافدوا. ما نبقاش مثلا انا استفدت من حبكم ومن شهرتي اللي سبب فيها نتوما، حتى نتوما بغيتكم تستافدوا. يعني اللي قاده دير شي حاجة دير شي حاجه. انا قلت لكم جاي projet جديد اللي غادي ينفعكم، وكتعرفوا على ان كمال باشا ملي قال لكم في الاول ديروا الشفار والضفار وصل معكم لهاد ال niveau اللي واصل معاه دابا، راه ماشي عبثا. ملي كنقول لك انا مستعد على انني نوقف معكم دابا ديروا les pages ديالكم وطلعوهم، طلعوا les pages ديالكم، راه غيجيو امور اللي تقدروا تبيعوها، الله يسهل عليكم. تحياتي واحترامي وتقديري. فهمتي؟ يلا عطيني تعليق. يسهل على الجميع. ما تبقايش يا دريه في راجلك خراكتك نسيبتك قاعد يبيع البوماده، حيدي الله يهديك صاحبتي، ما تبقايش خراكتك. يلا يلا صافي، حنا عطيناك شنو تشدي راجلك، عطيناك بروتين واعر كوليه وسيري تريني، واش بغيتي؟ عطيناك باش تدخلي الفلوس، باقي ما عطيتش لكم، يلا غنعطيوها. مالكم كتقاقفوا؟ صافي عافاش وحالتو، قولوا لي شنو كاين، اش باقي ضارك، اش باقي ضارك، اشنو ما يخلينيش، شنو اللي ما يخليكش، شكون هو اللي ما يخليكش؟ ضربت امي في الواد ما يخلينيش. ما تسمعي مع من هنا. اللاو تحياتي وتحياتي اختي تي واش تي مسطيح انت راك اختي. هلاو هلاو نعاود لك تبكي. راه كاين الناس اللي كنحترمهم انا كيتفرجوا فيا، راه كاينه ماها، كاينه مريم، كاينه نعمه، كاين بزاف الناس انا اللي كاينه ليلى، كاينين الناس اللي اش نقول لك، كاينه نورا، كاينين الناس اللي عرفتي شنو بحال وجهك ما بزاف. خيال العلمي بنادم حال فمو فك تسير. حنا ما مسالينش ن démarrer طوموبيلاتنا نتهنتو فيك تا كي البومه، فهمت اش بغيت نقول لك؟ حيت هادشي شفتو انا ضرني راسي. الله يسهل على الجميع، الله يسهل على الجميع. تحياتي واخلاصي. حنا لينا الشرف عاطينا وقت. 2200 كيتفرجوا فيك، حتى شكون اش كتقدم لنا السهره؟ راه مهرجان وكيوقفوا قدامه 1000، festival قد العالم VIP ما جاش ليها 1000. واش مسطيه؟ انا راه غادي بلاتي غنولي نكري قاعات انا وغنجمعكم تم. بلاتي عاب شويه، عاب شويه، بحاجة بحاجه، ما نديروش كلشي في دقه، حيت غنتبعوا ولا تبعنا ما غندير والو، صحتنا غتقلال وغنوليو حاضين عام، فهمتيني؟ بشوية بشويه. حنا قال لك اللي بغى يربح العام طويل، فهمتي؟ حنا نباكيو عا بيت، كل عام نباكيو جوج بيوت، والله يعاون، جوج بيوت في العام. اما نحن غلبتنا الكالات، نوريكم اشهارات ديال الكالات اللي جايين عندي في كازا في عين السبع. جي شرفنا في كالا، دخله ب 200 درهم، دخله ب 500. ايوا مزيان، ايوا زيد اش غنقول؟ واش كاتبين؟ للنساء فقط. ايوا للنساء فقط، وكمال باش اش غيجي يدير تما؟ لا، حيت انت عندك، ايوا عندي انا معجبين النساء، صافي خاصني انا نسرولهم نجيبهم لكم بحال الحواله. فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ وأحبكم والله تا أحبكم بالله العلي العظيم، والله تعرفوا ما في الخفاء وشنو كنسمع عليكم. تتقولوا بركة كامل من هذا ال concept، بركة عليك من راه بزاف هذا الشيء. أحبكم أقسم بالله، اللي بغيتو لكم يجيني، وانتم راه حسيتوا بأنني أنا كنهضر معكم بحب وباحترام وبتقدير من الاخر. الا زيزو حتى انا الله يحفظك ليا. حسن خويا تحية كبيرة لك، تبارك الله. شوف نقول لكم واحد القضيه، كل شيء دابا لاحظ عندي على ان ولاو عندي الرجال كيبانوا، فهمت؟ كل شيء، ها حسن، ها وليد، ها يونس اللي ولاو كيجيو، عزيز اللي ولاو كيجيو، فهمتي؟ قبل كان ما كيقدوش، فهمتي؟ دابا الناس ملي فهموا ال concept ديالي عرفوا على ان هذاك الشيء اللي كنقولوا في الخدمة ديالهم. مرتك الا داتها في راسها وعطاتك المكانة ديالك كراجل، غترتاح انت وغترتاح هي. القالب فهمناه، الرجالة بركة من تبوزيق، بركة من شهوتكم دايرة فيكم الضحك. خود هذيك الانسانة اللي غتقتنع بها شكلا ومضمونا، وسير خدم على راسك وعطيها روح المسؤولية. والحياة راهي هادي، راه يكذب عليك كذاب، راه لا ما جات لا بقرايه لا بتا شي حاجة، بانك انت خاصك تكون انسان طالب المعلومة وواعي بان المعلومة غتفيدك، لا اقل ولا اكثر، فهمتي؟ راه انت فين كتحط راسك؟ راه انت الناس بزاف الرجالة، راه حنا قادين ان نقد. مثلا مؤخرا جا عندي واحد الخاص، انا ما عرفتهمش علاش باقيين دابا كيجيو عندي الخاص، ولكن انا غادي جا عندي الخاص كيتشكى من نسابو. اخويا كمان نسابي هادي، انا مرتي عزيزه عليا ولكن امها وكذا وكذا. وقدينا على انني، حيت انا راجل، قلت لكم انا راجل نهضر معاه ونعطيه نمرتي ونتساب انا وياه راجل. مرا ما نقدش نعطيها نمرتي، ما نقدش نعطيها نمرتي وما نقدش نهضر معاه في الخاص للاسف. باقي ما قديتش، حيت انا من سولت، انا راكم عارفين ماشي غدا نولي كلنا كمال باشا، حنا عارفين وكنسولو خطانا ثابته، فهمتي؟ ما عنديش صفة قانونيه. راجل صاحبي يقول ليه الشمكار، يقول ليه كيتساكل فلوس بينك وبينه، تخابط انت وياه في الزنقة. مرا لا، مرا فهمت؟ يساعد الجميع. لا مرا شوفوا، انا راه قلت لكم، وانا راه بزاف الناس كيتواصلوا معايا في التيك توك نساء، راه والله ما نجاوبك اختي، قسما بالله ما نقد نجاوبك. ماشي ما بغيتش نجاوبك ولا انني كنتكبر، انا نجاوب، ما نقدش نجاوبك، فهمتيني؟ انت مزوجه واخا عندك مشاكل مع راجلك ما كيعنيش على انك تهضري معايا، فهمتيني؟ live السؤال ديالك نقدو نجاوبو عليه، نقدو ما نجاوبوش عليه، نقد تعجبك الفكرة باش هضرنا، تقد ما تعجبكش. اما ملي كنوليو في الخاص وكنوليو في الميساجات والله يرحم بك على الواتساب هادي، لا اختي راه كاع بدات في الله يرحم بك وولينا في مشاكل، فهمتيني؟ ما تبغيش ليا انا الضرر، وتا انا ما نبغيش لك الضرر مع راجلك. كمال باش ما كيعينك حتى واحد، حتى الا كان كيبان لك باباك هو راه كيبان ليه العفريت اللي دخل ليه لدارو، فهمتيني؟ الله يسهلك. والهيبة الزايدة والشكل تا هو معاون، وغيجيه البوله وغنوليو واحلين كون كتعاشي، فهمتي؟ بالرب ويشوفك راجلك كتهضري معايا تيخسر ناري ناري شكون ناري هذا. حيت انا الشكل ديالي ما بينش ديال ود الناس، ما بينش ديال داك الراجل المعقول، بين ود هذا فهمتي؟ الشكل ديالي ما معاونيش انني نكون فقيه ديال الجامع، فهمتي اش غنقول لك؟ يا الله. هادي حكينا معكم شويه وكنفوجوا معكم. الصراحة هي دي، والله الا كنضحكوا معكم، والصراحة هي دي. عطيت على ايوا او نيري نيري انتي مسطيه. طال مع من كتهضري؟ مع كمال الباشا. نجيو نشوفو هاد كمال الباشا. إيه. ويولي السيد عندي projet ديال sanitaire، تقدر تبارطاجي ليا؟ شوفي، انتو تصنتو تصنتو. دابا حنا وعدناكم ياك، الطريقة كيفاش غنتواصل معاكم حتى هي عندها خطه. فهمتي واش بغيت نقول؟ تواصل معاك، السلام، طن طن، تسكريني ديال ال page ديالك. هانتي عندكم الجيميل ديالي، غتدخلوا ليه. السلام كمال، تسكريني ال page ديالك، وافقني الحال على انني نبارطاجيها غنجاوبك. ما عجبتنيش ال page ديالك ما غنجاوبكش، صافي، ولا غنقول لك اختي فرصة اخرى، بكل احترام وادب. يعني ال page ديالك فيها شي حاجه، ماشي بالضرورة انها تخدمني انايا ولا تخدم ناسي، يعني ال concept ديالي، لا، غير تكون page محترمه فيها امور متعلقه بالخدمة ديالك، الله يسهل عليك. بوجي حمر حتى انا ندير نطلعك معايا guest، نقول لك الوقت اللي غطلعي معايا فيه guest، ونتمنوا على انه يدخلك 1000 abonnés ان شاء الله. انا عندي اليقين بالناس، بالله وبالناس اللي عندي، على اننا كنبغيو الخير لبعضياتنا، والله يسهل على الجميع. انا قلت لكم عاونوا بعضياتكم، انا بعيد على هادشي. انا لا خدت شي حاجة من عدد الناس نتحرق بها. انا قلت لكم وليت كنتحرج من مجموعة ديال الناس كيقولوا لي عاوني، حيت حنا بكم طلعنا ياك، وما نساوش الخير. عاوني اخويا، كنشوف ال page ديالك كنلقاها مثلا كدير الحلويات ولا كدير راندا ولا كدير مؤخرا حوايج ديال الدراري الصغار، فهمتي؟ الله يسهل على اي واحد، فهمتوني؟ الله يعاونكم. اعطيني تعليق. والمشرفه بومه كبيره، ديري لي مشي، طلعي لي هنا، طلعي لي، بيني لي، طلعي لي الاسئله. هي واش تك نعستي؟ يلا bye bye، يلا يلا. حق الله ودي المشرفة، عرفتي يلا بان ليا محسن وتيطر. والله لا احبك المشرفة. اش قالت؟ انا ومرتي كنتفرجوا فيك، هي دابا كتشوف وبغيت نوصل ليها بانني كنحبها بزاف. اوه كلشي كتب لي حسام القلوبه، ويلي على اعتراف. اجي خذ ليها شي ريحه ونبيعو ونشريو معاك الهبيل. ها.